موعد مباراة الأهلي والإسماعيلي في الدوري الممتاز والقناة الناقلة والمعلق والتشكيل المتوقع. في البداية متابعينا الكرام ما تنسوش العمل بلايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. كل الامور تؤكد اقتراب الفريق الاول لكرة القدم بنادي الاهلي بقيادة السويسري كولر من استعادة الدرع الدوري مرة اخرى الى الجزيرة رغم وجود شبه منافسة من نادي بيراميدز الذي ياتي خلف الاحمر بنقطتين. وتترقب الجماهير مواجهة المارد الاحمر امام الاسماعيلي، ودائما ما تحمل مباراة الفريقين طابع الندية والقوة، الا ان هذه المباراة ستكون اكثر سخونة واثارة في ظل موقف ابناء الاسماعيلي الذي اصبح قاب قوسين او ادنى من الهبوط لدور القسم الثاني. وسيخوض الاسماعيلي اللقاء بقيادة حمزة الجمل المباراة ولا بديل امامه سوى تحقيق الفوز او الخروج بنقطة على الاقل لحفظ ما يواجه لاعبيه وادارته المعينة امام جماهير النادي الغفيرة. في المقابل سيخوض النادي الاهلي اللقاء وهو يعرف تماما صعوبة المباراة واهميتها للفريق المنافس الذي بات يعاني من ضعف المستوى الفني والجماعي لفريقه، الا ان هذه المواجهة ستكون مختلفة على الصعيد الفني. اما عن موعد المباراة ستذاع مباراة الاهلي والاسماعيلي اليوم الاربعاء الموافق 5 يوليو 2023، وستنطلق صافرة بداية المباراة في تمام الساعة 6:30 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، 7:30 مساء بتوقيت فلسطين والاردن وسوريا والسودان ولبنان وليبيا، 8:30 مساء بتوقيت مصر والسعودية والعراق والكويت وقطر والبحرين واليمن، 9:30 مساء بتوقيت الامارات وسلطنة عمان. اما على القناة الناقلة للمباراة ستذاع مباراة الاهلي والاسماعيلي على مجموعة قنوات اون تايم المصرية، وستذاع المباراة بالتحديد على قناة اون تايم سبورت 1. اما عن معلق المباراة سيتولى مهمة التعليق على احداث المباراة المعلق المصري الشهير ايمن الكاشف. اما عن تشكيل الفريقين، تشكيل النادي الاهلي امام الاسماعيلي من المتوقع ان يبدا المدرب السويسري مارسيل كولر المباراة بالتشكيل التالي: في حراسة المرمى محمد الشناوي، في خط الدفاع علي معلول، ياسر ابراهيم، محمد عبد المنعم، محمد هاني، في خط الوسط اليو ديانج، احمد القندوسي، محمد مجدي قفشه، في خط الهجوم احمد عبد القادر، طاهر محمد طاهر، بيرسيتاو. اما عن تشكيل الاسماعيلي المتوقع امام الاهلي من المتوقع ان يدخل المدرب حمزة الجمل المباراة بالتشكيل التالي: في حراسة المرمى احمد عادل، في خط الدفاع محمد السوي، باهر المحمدي، محمد نصر، عصام صبحي، في خط الوسط سيرجي اكا، محمد حسن، يا انور، احمد مدبولي، عبد الرحمن مجدي، وفي خط الهجوم محمد الشامي. متابعينا الكرام نحن في انتظار النتيجة توقعاتكم عن المباراة في التعليقات، ولا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.